بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. حبيباتي السلام عليكم، نتمنى تكونوا بألف خير وبصحة وعافية يا رب. حبيباتي بحالاش نختاروا المكنسه الكهربائيه او لاسبيراتور ديالنا. لاسبيراتور ديالنا نختاروها على الحجم، على قياس بيتنا، على استطاعتنا في الكهرباء، استهلاكها للكهرباء. يعني دائما نشوفوا الاسبيراتور او المكنسه الاقتصاديه ونشوفوا الصوت اللي كدير، واش الصوت ديالها مجهد او القياس، لانه كل ما كان شوفوا باش تعرفوا داك المواصفات ديالها فاش تمشيو تشروها كتلقاو واحد الارقام. الا كانت 60 65 الرقم ديال الصوت ديالها راه مزيانه. اكثر من 60 او 65 راه غتكون مزعجه لكم ومزعجه الا كان شي واحد نايم عندكم في الدار او حتى الجيران ديالكم. ثاني حاجه حبيباتي تختاروا، فضلوا او انا كنفضل وننصحكم من خبرتي، من كثر ما يعني الاسبيراتورات او المكنسات الكهربائيه اللي دازوا عندي، اختاروا اللي الفلتر ديالها ماكشي داك ديال الورق اللي كتشرو لها او ديال الثوب. او علاش؟ لانه اولا كتغسليه، كتعقميه دوك لي زكاريا اللي كيكونوا فيه، اللي كيشد دوك الحشرات اللي كيكونوا في الفراش ديالنا، كيمشوا منه كل ما غسلتيه ونقيتيه. هنا الناس على حسب البيوت ديالكم الكبر ديالها، وعلى حسب الاسره شحال افراد العائله ديالها، كانوا كبار او صغار، تشري لاسبيراتور كبيره. الا كان البيت ديالك صغير حاولي شري اسبيراتور، واخا يكون داك السطل ديالها او داك الكيس ديال اللي كتجتمع فيه القمامه ما يكونش كبير بزاف، عادي الدنيا هانيه، لانك اصلا من الاحسن تغسليه. كاين السيدات وكاين الناس اللي كيديروا لاسبيراتور، كيجمعوا الدار وكيخلوا لاسبيراتور بداك الازبال فيها. هذوك الازبال راه فيهم لي زكاريا وفيهم واحد الريحه وفيهم، وكتبقى تخرج من لاسبيراتور ديالكم او من المكنسه، راه يعني بحال درتو غير نصف تنظيف للبيت. اما دوك كاع دوك الحشرات وداك الشيء اللي زكارياه كيخرجوا من الاسبيراتور وكيرجعوا لكم للفراش ديالكم. لهذا كل ما خويتي الاسبيراتور ديالك، غسلتيها ونظفتيها وخليتيها تتشمس وهويتيها، راه مزيان. عنده الامكانيات حبيباتي يشري المكنسه الكهربائيه ديال السطل، لانها كتهز يعني تنظف البيت من الغبار وتنظفه حتى من المياه. الا كان عندك شي تسرب او كان عندك شي اختناق ديال الحوض او في الحمام او هذا، كتحيدي داك الكيس او داك الفلتر ديالها لداخل، راه فيها مع الكتيب ديالها كتقراي، وكتولي ترجعيها تشفط لك المياه اللي عندك في الدار وهذا، او تكب لك شي حاجه يعني بحال على الفراش، كتشفط حتى من الزربيه ومن السجاد وهذا الماء اللي كيكون فيه. اما هذه الاسبيراتور اللي ما كتكونش للماء، الا صبنتي الزربيه ديالك وتكب لك على شي حاجه، ما ننصحكش ديريها لها، لان هذاك المياه غتدخل وغادي تخسر لك الموتور وغتحرق لك الاسبيراتور ديالك. الاسبيراتور حبيباتي ديالنا خاصها تكون من يعني الناس اللي عندها البيوت صغار وما عندهمش دراري وكيديروها يعني مره 1800 واط غتكفيهم، كنظن كتكفيهم. والديور اللي كتستعمل المكنسه الكهربائيه بزاف والدراري وكتبغي الفراش يتحيد منه وديريها للسرير وديريها كلشي، خاص على الاقل تكون 2400 هي الماكسي، هي يعني الحد الاقصى. وراه واط، هذه 2400 واط راه مزيانه. هذا بالنسبه للبنات اللي بغاو يعرفوا هذا الكاباسيتي ديال الاسبيراتور. المكنسه الكهربائيه ننظفوها بحالاش ننظفوها. اي مكنسه عندكم سواء ديال السطل او هذا، تخوها كل ما كملتي تنظيف البيت العميق، راه كيجتمع فيها واحد الكوم ديال القمامه، الازبال اكرمكم الله، والغبار الاشياء المتراكمه على الزربيه ديالنا او في البيت ديالنا، كنظفوها. منين كتنظفيها حبيباتي كتغسلي الفلتر ديالها. هذا الفلتر هذا كنشوفوه نتوما الشعر عليه، هو كتشوفوه هذا الشيء كلشي خاصو يتنظف، وخاص هذا يتخوى ويتغسل. هذا الفلتر هذا كيتغسل، كتفتحيه بحال هكا، كتشوفي راه مسخ. دابا هذا الطبله كامله خاصها تعقم، تمسح وتعقم. هانتوما كتشوفوه مسخ، هذا وريت لكم هكا مسخ باش تشوفوه. هذا كلشي خاصو يتغسل بالماء. والشتاء واحد الشتاء ديال السنان خاصه، وكنبقى نضرب به بحال هكا بشويه باش ما نهرس هاد الاجناب ديالو حتى يتنقى. كنغسل هذا الفلتر، كنحيد منه هذا الشعر كامل وكنغسلو وكنقي، كنخليه حتى ينشف في الهواء او في الشمس. كنغسل هذا كامل كيتغسل، شفتوه هانتوما كتشوفوا الغبار كيتغسل، كنخليه ينشف وكنشدو هاد التيو. هاد التيو ديالها حتى هو راه مع المده كيجمع له سخ فيه هنايا وكيتبوشى كيتسد. ولا هذا الراس هذا كنغص شدو هذا الراس هذا ديالها،
الا ما بغيت، كاين الناس كيتكوانسا لما كيبغي يتفتح، سخني هذا وراه غادي يخرج يتحيد. ولا ما بغيت تحيد لك عاوتاني من هنا، سخنيه واحد شويه. هذا كامل كنقوه، كنغسلو هذه كامله وكنديروها تنشف، كنغسلو هذا وكنديرو. انا خليتها شحال هذا ما غسلتها باش تشوفوها، ها نتوما كتشوفوا. وكتنغسل كامله هاد الاجزاء كلهم كيتغسلوا. هاد التيو هذا كيتغسل، كنديرو فيه الماء وكنعمروه بالماء من هنا، وكنشدوه بحال هكا واقف، وكنديرو في شي سطر شي حاجه ونخلوه واقف باش يبقى عامر الماء. داكشي اللي فيه يرطب ويتحيد حتى يرطب، يبات فيه الماء هكا مزيان. كتشديه تديه وتجيبيه هكا جوج خطرات ثلاثه، كتشدي واحد الحلفه، قطيعه ديال الحلفه صغيره، كتلويها مزيان وتلوحيها فيه وديري له بحال هكا حتى تمشي تخرج منه. كتشليه بالماء مزيان وكتعلقيه في الحبل وتخليه يبات في الحبل وغادي ينشف، ورجعي الالات ديالك لها. هاد العمليه ديال التيو ديال هذا كنديرها يعني ماشي دائما، كنديرها يعني مره مرتين في العام في السنه. اما هذه كنغسلها كل اسبوع، مره في الاسبوع خاصها تغسل هذه وتنشف. دائما اختاروا الاسبيراتور اللي عندها الفلتر، ما خاصهاش داك الصاك ديال الورق. هذوك ديال الورق هما زوينين كيجمعوا داك سميتو، ولكن داك الموتور ديالهم كيعيا بسرعه على هادو اللي كيتغسلوا بحال هكا. الاسبيراتور او المكنسه الكهربائيه حبيباتي، ملي كتبغي دوزيها على دارك حاولي ديريها مره في الاسبوع. الا كانوا ما عندك الدراري يعني ولادك كبروا، كانوا الدراري صغار ديريها مرتين في الاسبوع. علاش؟ باش تحتفظ يعني هذا تقتصدي على الكهرباء. كيفاش كديريها مره؟ حاولي الاماكن اللي كتوكلوا فيها تكون الفراش ديالها رقيق خفيف، تقدري دوزيه غير بليز لانه الا كانوا عندك الدراري صغار ضروري مره في اليوم دوزي المكنسه اليدويه العاديه او الجفاف او تجفي او تسيقي. يعني لهذا حاولي هذا ديال الكهرباء ديريها مرتين في الاسبوع اللي عندك الدراري صغار فقط، وديريها للسرير، ديريها للفراش كامل ديال الدار، للريدوات، لكل شيء باش تحيد دوك لي زكاريان اللي كيكونوا في الفراش. نتمنى حبيباتي هذا الفيديو يعجبكم، نتمنى تستفادوا منه، واني بكم راني نحبكم كاملين.